المشكل ديالي يا بنتي ولدو اعتقلوه ليا دابا، كان غادي في الطوبيس وعلى 5 دراهم ولدي اعتقلوه ليا، ضربوش مع الكونترول، شدوه بحلوه بقاو كيتجاروا معاه. راني تهرست شي بلانشا او شي الله اعلم في الطوبيس، الله اعلم ما شفتش، ما كنحكمش على الغيب. كنطلب الله وبالمحكمه تشوف على الاعتبار ديال ولدي. علاش؟ حيت مريض نفسانيا من 2002 ولدي كيعاني، طايح ليا بالكاطريا بيطاج وعنده اعاقه في يدو وعنده خلل في راسو، وخرج لي الدكتوره مدام الزروالي طول الحياه باش يشرب واحد ميديزابيل. كنمشي كنخدم على قبل ميديزابيل، وكاين المحسنين كيعاونوا معايا وكيسلفوني، وكنطلب وكنعاني بولدي وكنعالج ولدي، وكنطلب الله بالمحكمه تشوف من ولدي. شدوها بنتي التهم الله اعلم. دابا اللي عاودت لك بنتي على التهم، وهو دابا شدوه في الطوبيس على 5 دراهم، شدوه الكونترول قال لي خلص، قال لي ما عنديش، اللي قال لي ما عنديش تحابوا عليه الكونترول دقوه. انا ولدي مريض نفسانيا، باللي داوه لابيجي ديال المعارف ولدي حيت ما كيتقبلش، حيت مريض ما شاربش الدواء ضرب راسو. دابا ولدي راه مخيط وراه لاوي الفاصمه على راسو، وراه البارح داو البوليس الله يجازيهم بخير، داوه للسبيطار، داروا لي سكالير، داروا لي الاجراءات اللي كتستحق بها، واليوم راه قدموا للمحكمه. ولدي قدموا لي دابا للمحكمه واعتقلوه. ولدي ماشي ديال الحبس، في الوقت غيصيفطوا لي للحبس، في الوقت غيصيفطوا لي للسبيطار، حيت صيفطوا لي للحبس ما عنده الصحه. وثاني حاجه يشوفوا بعين الاعتبار راه مريض، راه ما كيتقبلش، راه بنادم ما كيتقبلوش يهضر معاه، ما كيتقبلوش. بنتي هذا ولد بنتي زايد ب 85 وكان كيقرا مزيان وكان داير جيني ميكانيك وكان كيقرا في الخوارزمي، والحمد لله كنطلب الله الحمد لله هذا الشيء اللي عطانا الله. لعبه بنتي الله علم والله بنتي ما كيخربش الحافله. السبب ديال هذه الحافله انا اللي بخباري عند البوليس ملي مشيت عندهم، قال لك طلع الكونترول شد، ما تفاهموش مع الدري، ما عرفوش واش مريض، قال لك شدوه، قالوا ليه راه الورقه، قالوا ليه بالله تحط الورقه، بداو كيقلبوا فيه، تهز معاهم حيت الدري قال لهم ما عنديش، استفزوه، بقاو كيعصبوا فيه الدري، قال لهم سيروا في حالكم راه مريض، قال لي ما تمرضش علينا، بقاو كيتهزوا ويتحاطوا بعضياتهم بعضهم. راه ليا بغا يجروه يهبطوه، الدري شد في ديك الحديده او بلانشا او الله اعلم ديال الطوبيس، قطعوا ليه التريكو راه باقي مقطع دابا لابسو، وحيدوا ديك البلانشا طاحت حتى هي معاهم. ولدي انا ما كيخربش الطوبيس، كون كان كيخرب الطوبيس راه بشحال هذا، راه مريض كيمشي في الطوبيس عادي، حيت الطوبيس الاول كان عادي. ولدي كيشرب ديزابيل، تبع عليه دواء في الوقت ديالو، ودابا اللحظه اللي شدوه يابس، شدوه الكونترول باقي ما شاربش الدواء، ما تفاهموش معاه، راه وصلوا لهذه الحاله. مولا طالب ديالي وبنتي كنطلب الله والمحكمه والمقررات تحل في ولدي، ماشي ديال الحبس، ولدي ديال المستشفى ديال الشفاء، خاصهم يتعاونوا معايا وديو ولدي للسبيطار وصيفطوا لي ولدي للسبيطار، حيت ولدي الا اعتقلوه مع المعتقلين ولدي صيفط معاه غادي مادام ضرب راسو في المعارف ووقع الحادثه خايبه، يقدر يقج راسو، يقدر يدير اللي ما نقدرش حيت انا كنشوف ولدي كيفاش كيعيش، ما عندوش النفسيه ديال الراحه. اول حاجه ما كيبغيش الصداع، ثاني حاجه ما كيبغيش الهراج، النفسيه ديالو ما كيتقبلش باشر، ما كيتقبلوش ما عندوش داك المجتمع ديال باش يضحك معاك ويتحدث معاك، من النوع اللي كيشرب دواه وكينعس وبتكاربي. عندي هو الصغير عندي بنتي زايد في 85 وطايح ليا بالكاطريا بيطاج، وعنده اعاقه في ذراعه وعنده خلل في راسه، وخرج لي الدكتوره الزروالي، خرج لي الفريد يشربوا طول الحياه، ما كيقدر ما عمرو طاح في شي حاجه خايبه، واخا كيطيح في البلاوات واخا كيتشد على البلاوات، كان ديك الساعه كان شويه لورمان ملي كيكون شارب الدو داكشي لورمان، واخا تعاطوه التخدير وتعطى ليه بزاف د الحوايج، ولكن الطوبيس ما كنظنش انا كيهرسوا ولدي، ما كنظنش انا يهرسوا. علاش؟ على ورقه ديال الطوبيس، وملي تكرفسوا عليه مشاو قطعوا ليه في اخر مطاف، ملي قربوا الكوميساريه مشاو قطعوا ليه ورقه من عندهم، هذا الكونترول قطعوا ليه ورقه، عرفوا راسهم دقوه وقتلوه ومحلوه ومشاو قطعوا ليه ورقه. وشكرا بنتي، وكنطلب الله بالمحكمه المقرره تشوف ولدي بعين الاعتبار ديالو، كنطلب الله يا ربي تعاونوا مع ولدي باش يصيفطوا لي للسبيطار، راه ما كيقدرش على الحبس، راه كون كان ديال الحبس راه ما عنديش مشكل، راه ولدي مريض، انا بخلي وليد وخليو هضرتي وشوفوا غير الحاله ديالو وشوفوا الوريقات اللي عنده، ولا بعد وما كفاكمش دوك الوراق اللي عنده، ها الوراق عندي كلشي الدليل من 2003 و 2002 ولدي كيتعالج.